مساكم الله بالخير جميعا. الفيديو هذا اللي بتشوفونه الآن طفل نايم. طبعا هذا طفل رضيع تقريبا في الشهور الأولى من العمر. واضح أنه بيعاني في التنفس. نسمع صوت أول شيء، وهذا طبعا بالعادة غير طبيعي أن نسمع الصوت بهذا الشكل. لاحظوا أنه في مجهود شوية الطفل بيقوم فيه، في أصوات أثناء الشهيق، هذا شخير يعتبر. الطفل مو مرتاح، التنفس غير منتظم سريع، ويبذل مجهود الطفل ويتقطع نفسه أثناء النوم. لاحظوا بيتقطع كذا مرة. هذا طفل ثاني نفس المشكلة، صوت أثناء التنفس وهو نايم، بنسمع الصوت بيتزايد. لاحظوا هذا الطفل أيضا نسمع شخير، وشخير واضح، بيبذل مجهود. شوفوا على الصدر كيف. طبعا هذه كلها مؤشرات ودلالات على أن الطفل بيعاني، والمعاناة هذه تعني أنه في انسداد في مجرى التنفس العلوي. قد يكون في أغلب الحالات بسبب زيادة اللحمية أو اللوز، أو في الأطفال الحديث الولادة قد يكون مشكلة خلقية في مجرى التنفس العلوي. لاحظوا الصوت، الطفل بيعاني، بيبذل مجهود كبير، معناته في انسداد في مجرى التنفس العلوي من هنا من فوق عند منطقة الأنف. رسالة اليوم هي أنه الشخير عند الأطفال بوجه عام غير طبيعي، يعني ما في شخير طبيعي. الشخير دلالة على وجود مشكلة، هي انسداد في التنفس، قد يكون كامل أو جزئي، مما يؤدي إلى اضطرابات في النوم. شوف الطفل يفز من النوم ويصحى لأنه ما يدخل في النوم العميق، ما يستفيد من مراحل النوم اللي مهمة بالنسبة للطفل، مهمة في مرحلة نموه البدني والسلوكي والاستيعابي. تكرار هذه العملية بشكل دائم ومتكرر يؤثر على الطفل على المدى البعيد من ناحية النمو، زي ما ذكرت لكم، السلوكي والبدني والعصبي والمزاجي. الأطفال اللي بيشاخروا بهالطريقة أو يتقطع نفسهم بهالطريقة ما يستفيدوا من النوم كجودة حتى لو ناموا فترات طويلة، وبالتالي يحدث عندهم مشاكل على المدى البعيد.